السلام عليكم. في هذا ليكزامبل غنحاولوا نتعرفوا على كيفاش نخدموا بواحد اللياوت اللي هو تيتكلف لنا بلورغانيزاسيون، كيفاش ننظموا لي كومبوزون ديالنا في لا فونيتر غرافيك ديالنا. بحال غنديروا واحد جي فريم يعني فونيتر، وهاد الفونيتر غنحاولوا نحطوا فيها دي بوطون بحال الطريقه ديال كالكولاتريس، يعني يجوني لي بوطون مقادين وسو فورم ديال واحد الكري، يعني سو فورم ديال واحد الكري ولا واحد الطابلو. غنكري غنكريي واحد لا كلاس جديده، كلاس غنسميها فونيتر 2 ولا جي. نكوشي لا فونكسيون مين. دونك غنكريي دابا جي فريم شنو هي فونيتر، يعني اون فوا غندير جي فريم اف ايكال نيو جي فريم، يعني كرييت ياش فونيتر. دونك لا نحاولوا نيكزيكوتيو. دونك اكزيكوتينا ليكزامبل راهم اكزيكوتي مي ما كنشوفوش لا فونيتر. علاش؟ لان لا فونيتر باغ ديفو راها انفيزيبل. الا بغيت نرجعها فيزيبل غنقول له اف بوين سيت فيزيبل ترو، هكا باش تولي لا فونيتر ديالنا فيزيبل. اكزيكوتيو. دونك لا فونيتر ها هي، مي كتبان لنا مينيميزي باغ ديفو، يعني الا بغينا ماكس نكبروها كنكليكيو على ليكون ديال ماكسيميزي. بغيت نحدد لا طاي باش غتبان لي الفونيتر باغ ديفو، غنقول له اف بوين سيت سايز ونحدد لا طاي لا ديمونسيون اللي بغيت. دوك هنا نعطيه باغ اكزومبل 500.500 باش تبان لي بلا طاي 500 في العرض بيكسل 500 في الطول. دونك هكا بانت لي بهاد لا طاي هادي. ممكن هنا في لا كرياسيون دو لا فونيتر مباشرة هما عندهم واحد الكونستريكتور في جي فريم كياخد مباشرة التيتر دو لا فونيتر، تيتر دو لا فونيتر. دونك كندير التيتر هنا اكزيكوتيو. دوك ها هو التيتر بان هنا. ابخي عندنا ممكن انا بغينا نحطو دي كومبوزون في الفونيتر ديالنا. غنحاول نكريي واحد العدد ديال لي بوطون، بغينا نكريو دي بوطون باغ اكزومبل نكريو 6 ديال لي بوطون. جي بوطون بي 0 ايكال نيو جي بوطون، هكا غنعطيه ليتيكيت ديالو واحد. غنكريو 6، كونترول في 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 في. هذا نديرو نسميه بي 1، هنا ندير جوج، بي 2 3، بي 3 4. واخا دونك هذا غنسميه بي 1 باش هنا بي 2، بي 3، بي 4، بي 5، بي 6. دونك كرينا هاد لي بوطون، وهاد لي بوطون بغينا نحطوهم في لا فونيتر ديالنا. نحترمو نفس القاعدة. عندي الفونيتر ديالي هي هادي، راه ميمكنليش نمشي نكريي واحد البوطون نمشي نحط بوطون في لا فونيتر ديالي مباشرة. ميمكنليش نحط بوطون مباشرة في لا فونيتر ديالي. خصني لابد أنني ندوز عن طريق بانو، يعني خصني نكريي واحد بانو نكرييه هكا، وهاد البانو نحط فيه لي بوطون ديالي، يعني البوطون الاول الثاني. دونك غنحاول نحز بوطون على بوطون ونسوبريمي هذا. نحاول هاد البوطون ديالي خاصني نكريي منه واحد العدد، يعني
باغ اكزومبل غنديو العدد ديال البوطون ديالنا، حنا عندنا 6 بوطون. هذا باغ اكزومبل هذا بوطون 1، هذا بوطون 2. ندخل بي، يعني يكون عندي هنا بي. كما كتنتبهوا هنا عندنا هاد لي بوطون سو فورم ديال بحال واحد حاطينهم هنا في البانو ديالنا سو فورم ديالاش ديال واحد طابلو. المسافات ما بين هادو غيكون نفسها، المسافة ما بين لي كولون غتكون نفسها. وهنا غيكون عندي البوطون الاول، البوطون الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس. يعني خصني نكريي بانو ونحط على الانتيريور د هاد البانو هذا لي بوطون ديالي، لي بوطون ديالي. وهاد البانو تنسالي تنحط لي زيليمون ديالي كاملين في هاد البانو. عاد هاد البانو غناسوسيه لهاد الفنتر ديالي. دونك الا فين منين نسالي، منين نقدر نكري البانو ونكري لي بوطون ونديبلاسي لي بوطون في قلب البانو ديالي، عاد الا فين غنديبلاسي البانو ديالي الفنتر ديالي. بيان سور غيديبلاصا باش بلي بوطون اللي فيه. دونك عجيني هكا، يعني ما يمكنليش نحط لي زيليمون مباشرة في الفنتر هادي، خصني نحط لي زيليمون في البانو وعاد الا فين ناسوسي هاد البانو للفنتر ديالي. دونك غنحاولو دابا نكريي بانو. عندي جي بانيل هكا، جي بانيل بي ايغال نيو جي بانيل اي اجوتي هاد لي كومبوزون ديالي فين هاد لي بوطون ديالي في البانو. نقولو بي بوان اد بي ان البوطون الاول. بنفس الطريقة غنأجوتي لي زوطخ بوطون. بي بوان اد بي دو، هنا ندير بي دو، بي بوان اد بي تخوا، بي بوان اد بي كاتر، بي بوان اد بي سانك، بي بوان اد بي سيس. اي ابخي غنأسوسي هاد البانو الفنتر ديالي اللي عندنا لحد الان. مكاين حتى شي ليزون ما بين البانو والفنتر. باش نحط هاد البانو نديبلاصيه في قلب الفنتر ديالي غنقول له اف بوان سيت، اف بوان سيت كونتنت بين، ونقول له بي اي لونسي ليكزيكسيون. دونك هكا جاوني ياش لي بوطون فين في لا فينيتر ديالي. مي لا ديفيرونس اللي كاينه هو ان ما جاوليش بهاد لا فورم هادي. علاش؟ لان لا بغيت انني نحطهم بهاد لا فورم هادي خاصني نديفيني ياش اللياوت اللي غيتكلف ليه بلورغانيزاسيون، حيت باغ ديفو لي كومبوزون ديما كيجيو باغ ديفو في البالون ديالنا، ديما كيجيونا في السونتر، ديما كيجيونا في السونتر. الا كنت انا باغي نحدد الطريقه كيفاش غيتكتبوا خصني نحدد شي لياوت اللي غيكتبهم لي سو فورم ديال طابلو. واللياوت ماناجر اللي كيتكلف بلورغانيزاسيون ديال لي زيليمون سو فورم ديال طابلو بهاد الطريقه هادي، يعني كاينين دي لين اي دي كولون، ميم كاين اسباسمون ما بين لي كولون، مسافه ما بين لي كولون، وكاينه مسافه ما بين لي لين اللي هو الجريد لياوت. يعني هنا هذا سميتو الجريد هكا، الجريد. دونك هنا سميتو الجريد لياوت. دونك هاد الجريد لياوت، دونك هادي ا بصح ا جريد لياوت. دونك هنا عندنا ا Y او اي تي. دونك هاد اللاyout اللي سميتو الجريد لاyout كيمكننا اننا
نحطو لي زيليمون ديالنا في لا فونيتر ديالنا سو فورم ديال غري بحال سو فورم ديال طابلو. نحدو لي لين، نحدو العدد ديال لي لين، ونحدو العدد ديال لي كولون. ونرجعو ليكزومبل ديالنا. دونك قبل ما نكريي البانو غنمشي نكريي هاد الجريد لاyout لانه هو اللي يمكننا اننا جل ايكال نيو جريد لاyout، لانه هو اللي يمكننا اننا نحطو لي كومبوزون ديالنا بهذيك لافورم. دونك اي تنظيم غيكون باغي نديرو لي كومبوزون ديالي راه كاين واحد لاyout اللي غيعاونني باش ندير هذيك لورغانيزاسيون. سينون دي فوا كنخدمو ياش واحد العدد ديال لي لاyout في نفس الوقت باش نوصلو لواحد لورغانيزاسيون معينه. دونك هاد الجريد لاyout كياخدو بارامتر ديالو العدد ديال لي لين. العدد ديال لي لين حنا في ليكزومبل ديالنا هو جوج. دونك انا عندي جوج. العدد ابخي العدد ديال لي كولون، العدد ديال لي كولون اللي عندنا هنا واحد جوج ثلاثة، هو ثلاثة. هي ليسباسمون ما بين لي لين هنا اون بيكسل، يعني شحال المسافة ما بين لي لين. بحال لي هاد المسافة هادي، هاد المسافة هادي هي اللي نحدو دابا. شحال المسافة هنا نخلي، دونك عندي باغ اكزومبل 10. اي ابخي المسافة ما بين لي كولون اللي هي هاد المسافة هادي، دونك انا نديرو 10 اي بوان فيرغول على fin. دونك دابا كرينا السيد اللي غيتكلف بلورغانيزاسيون، مي خصني نقولو ان الجي ال هو اللي غيتكلف بلورغانيزاسيون ديال لي كومبوزون اللي في بي. دونك عن طريق غنقول له بي بوان سيت لاyout، سيت لاyout غنقول له جي ال. وهكا حددنا الطريقه كيفاش غنورغانيزيو لي كومبوزون ديالنا في لا فينيتر ديالنا. غنلونسي ليكزيكسيون. دونك عطاني لي كومبوزون ديالي بهاد الطريقه هادي. دونك الا لاحظتيو غنكبر لا فينيتر ديالي، ديما غيكبروا على قد لا فينيتر ديالي. دونك هاد الخاصيه كيمتاز بها غير الجريد لاyout، وكاينين دوطس حتى هما كيديروا نفس الحاجه. باغ اكزومبل الى جريد لاyout البانو ديالنا ها هو، الى مشينا حطينا البانو ديالنا في الفينيتر كيكبر البانو هذا، تيكبر، وملي تيكبر معاه حتى لي كومبوزون اللي فيه. هاد الاشكاليه ما تنطيحوش فيها درنا في الاوليات. يعني في الاوليات كيكون عندي لي بوطون ديالي اون فوا كتحط لياش كتحط لي بوطون ديالك فين في البانو اون في الاوليات، شنو كيوقع؟ تيكبر هو، ولكن ما تيكبرش معاه ديك لي زيليمون اللي كاين على الانتيريور ديالو. ولكن غريد لياوت اون فوا البانو تيكبر معاه داكشي اللي فيه. بمعنى الا رجعت هاد ليكزومبل، الا رجعت نديبلاسي هاد لي زيكزومبل ديالي هنايا، كليكي هنا رجعت هناك في الديبار تيكون عندي ما خصنيش لياوت تحاك. دونك هنا نديبلاسي. دونك هنا نرجع لهادي، واخا نديبلاسي لي كومبوزون ديالي لوطر. هنا في الديبار هادو هما لي بوطون ديالي، ياك البانو كيكون لاطاي ديالو على قد لاطاي ديال لي بوطون، يعني هو هكا. البانو تيكون قد هكا. هذا هو البانو اون غريد ديالنا. دونك هاد البانو هذا اون فوا كديبلاسيوه في قلب لا فونيتر ديالنا هنا، اوتوماتيكمون تيكبر، هو تيكبر وتيكبر معاه لي زيليمون اللي فيه. داكشي كامل لي بوطون اللي كاين على الانتيريور ديالو تيكبر، يعني هادو كاملين كل واحد فيهم تيكبر.
بنفس الطريقة تيكبروا كاملين. دونك هادي خاصية كيمتاز بها الجريد لاياوت. علاش؟ لان الجريد لاياوت معروف، هذا راه جريد لاياوت معروف، اون فوا كتحطو في فونيتر تيكبر وتيكبر معاه لي كومبوزون اللي فيه. داكشي علاش ديما كنخدمو في الحاله ديال الجريد لاياوت. تصور مشينا كرينا واحد البانو واحد اخر، وهاد البانو هذا باغ اكزومبل هنا درناه هكا، كرييت واحد البانو واحد اخر، وهاد البانو كان اون ماشي جريد لاياوت، كان كرينا شي بانو واحد اخر. هاد البانو كان اون فلاو لاياوت، ياك. ومشينا كاستوس ديبلاسينا هاد لي كومبوزون، هاد البانو هذا كامل حطيناه في قلب البانو ديالنا اللي هو اون فلاو لاياوت. يعني مشينا على فان ديبلاسينا هاد لي كومبوزون ديالنا حطيناهم في قلب البانو ديالنا اللي هو اون فلاو لاياوت. يعني شنو غيكون عندي؟ بانو اون فلاو لاياوت في قلبو بانو اون غريد لاياوت. دونك على فان هزينا هاد لي كومبوزون ديالنا كاملين ديبلاسيناهم لهنايا. دونك هاد السميه غنزولها هنا في الحاله هادي، لا نهبطها لبلاصه اي. دونك وفي التالي مشينا هذا بانو اون فلو شنو على الانتيريور ديالو؟ بانو اون غيد ليات. دونك في هذه الحاله بانو اون فلو ليات الخاصيات ديالو انه ملي يحاول يكبر باش يغطي لا فونيتر كامله، هو كيحافظ على لا طاي ديال داكشي اللي فيه. يعني هو هاد البانو اون فلو ليات ما يكبرش هاد لا فونيتر هادي، يعني غيبقاو لي بوطون بلا طاي ديالهم عاديه. يعني هذا هو البانو ديالنا اون غريد لياوت. قبل ما ناجوتي هاد البانو اللي اون غريد لياوت في الفونيتر ديالي، كنكرييو بانو واحد اخر اون فلاو لياوت، وكناجوتيو فيه البانو ديالنا اللي هو اون غريد لياوت، باش الا فان البانو اون فلاو لياوت هو اللي كناسوسيوه للفونيتر ديالنا. وهكا واخا تيكبر هو باش يغطي كاع المساحه د لا فونيتر، الخاصيه ديالو انه كيبروتيجي لا طاي ديال لي زيليمون اللي كاين لانتيريور ديالو. يعني ما يكبكش ديك لي بوطون، ماشي بحال غريد لياوت. لان غريد لياوت اون فوا تحطو ديريكتومون في لا فونيتر شنو كيدير؟ كيكبر، كيكبر هو وتيكبر معاه لي كومبوزون اللي كاينين على الانتيريور ديالو. دونك نرجع ليكزومبل ديالنا هنا. ما يمكنليش نمشي بانو بي هو بانو عندنا، بانو بي هو البانو اللي اون غريد لياوت. ها هو باش اون غريد لياوت لانه هو اللي قلنا له بي بوان سيت لياوت جي ال، بي بوان سيت لياوت جي ال. غنمشيو نطبقو الهضره اللي قلنا، غنكريي بانو واحد اخر جي بانيل، غنسميه بي اف ايكال نيو جي بانيل. غنكريي بانيل واحد اخر. ها هو القاعده العامه، البانو هي اون فوا كتكرييه راه تيكون باغ ديفو في لاولياوت سانتك. يعني هنايا انا ما موطاكش انني نمشي نديرو في لاولياوت اف ان ايكال نيو في لاولياوت. اي ابخي غنديرو حنا كرينا البانو، هاد البانو اون فلاولياوت شنو غناجوتيو فيه؟ غنقول له اد بي بحال البانو ديالنا اللي هو البانو اللي هو اون غريد لياوت اجوتيناه في البانو اون فلاولياوت. دونك دابا البانو ديالي بي بلي بوطون ديالو راه كاين في قلب بي اف. اي على فان غناسوسي بي اف لا فونيتر ديالي باش حتى لا كبرت بي اف ما يكبرش معاه لي زيليمون اللي كاينين على الانتيريور. دونك هكا غيبانو لي بوطون بلا طاي ديالهم عاديين، واخا نكبر كيبقى ديما كيغارديو ديما لا طاي ديالهم. دونك غيد لياوت هادي هي كنستعملوه بهاد الطرق بحال هكا. مي هو ملاحظه انه كيكون لي كومبوزون عندهم ديما نفس لا طاي، يعني كياخد باغ ديفو لا طاي ديال كل كومبوزون هي لا طاي ديال اكبر، لا طاي ديال لي سيلول كامله كتاخد لا طاي ديال اكبر سيلول فيه. بمعنى الا مشيت هنا كتبت انا باغ اكزومبل اجوتي، دونك هكا كتبت اجوتي، يعني الكونتيني ديال واحد البوطون بيان هو اجوتي. دونك كلهم كبروا باش ياخدوا لا طاي ديال هاد اجوتي. علاش؟ لان هو ديما لي كومبوزون ديالو كاملين تيكون عندهم نفس لا طاي، ولا طاي كتكون اوتوماتيكمون هي لا طاي ديال اكبر اتيكيت كاينه في هاد لي بوطون. نتمنى ليكزامبل ديال
الجريد لياوت يكون واضح. دونك حتى هذا لياوت باغمي لياوت اللي هما مطلوبين بزاف وكنخدمو بيهم بزاف. دونك مرحبا بالتساؤلات ديالكم، والسلام عليكم.